تحية خالصة لكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. وغنمشيو مباشرة وغادي نرحبوا بطبيعة الحال بالأستاذ محمد أحليمي، أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذ ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينة، تحية ليك وتحية لفريق العمل وتحية للمستمعين الكرام، وصباح الصحة والسلامة للجميع إن شاء الله. أحوال طيبة على خير. بارك الله فيك. شكرا. أستاذ، موضوعنا اليوم كيخص صحة الأمعاء ديالنا وعلاقتها بالجانب النفسي. أكيد أنه بزاف ديال الناس ما كيكونش تفسير طبي، ولكن كيكون ارتباط نفسي. كيقول لك كليت واحد الحاجه نفخاتني، كليت واحد الحاجه ضراتني، رغم انه مثلا صحيه. كاين اللي كيقول لك كليت غير الخص كينفخني كيضرني. مسائل اللي ربما كيكون عندها حتى هاد الصيحه اللي بغينا نقولوا ديال القولون العصبي اللي ما عندوش تفسير. شكرا على هذه الكلمه اختي سكينه، بعدا لان فريمون صحيحه والله العظيم. انا وليت كنشوف عندك ثلاثه الحويجات انا بالنسبه لي صحيا ولات صيحه: الاكتئاب والقولون العصبي والمشاكل ديال يعني ديال الدماغ والاعصاب، بحال ولات شي حاجه اللي توندونس. ما كنقولش من الناس ما كاينش هاد الامراض، هي كاينه كتقدر تجي، ولكن احيانا داك التشخيص العشوائي تيخلي الناس يقتنعوا بواحد المرض ما عندهمش. وحنا تنعرفوا بان النفسيه ديالنا كتلعب دور كبير بزاف. راه دابا الا جيت قلت لك دارني راسي وعرفتي دارني راسي، وانا راه ما دارنيش راسي، غيضرني راسي، لانه داكشي اللي كنخاطبوا به راسنا غيوقع. ولكن انا هاد المساله بصراحه انا شخصيا القولون العصبي ما فهمتوش، ما بغاش يتفهم ليا، وعييت ما نحاول نفهمه ما كيتفهمش ليا. ما يمكنش واحد العضو اللحقه معصب وهذيك العصبيه وديك التقليقه هي اللي دايره لنا الحريق، وهي اللي دايره الزديح، وهي اللي دايره كذا. ضروري ما كاين شي تشخيص او لا شي يعني شي تفسير علمي مقنع. هذه من جانب. من جانب اخر ضروري ما كاين شي خطا ترتكبوه في ماكلتنا. اما انني كنتقلق كنتستريسات، ستريس يقدر يجيني في اي بلاصه. انا كنقول بان البلاصه اللي كتكون ضعيفه عندنا في الجسم ستريس كيمشي ليها. عندي القليب عيان غيمشي ليا القلب، عندي الدماغ عيان غيمشي ليا الدماغ، عندي المعده عيانه غيمشي ليا المعده. ولكن ماشي معناه ان هذا هو التشخيص الصحيح او لا هي الطريقه الصحيحه. فعلا اختي سكينه، شوف غير النفاخه ملي كتنفخها مني كترتق من اضعف بلاصه ديالها فعلا. شوف الحلقه ديال اليوم وديال غدا هو تمهيدا الأسبوع كامل إن شاء الله. كنا من أهل الدنيا أسبوع كامل حول القولون العصبي، باش هكا نطرونشيو هاد لا ديسكسيون اللي لا طالما تقالت. وانا اللي كيبقى فيا اختي سكينه بعض المرات ماشي كنهضر على كل شيء، مي كيكون عندنا قله الفهم، حيت كاين اللي عنده قله الفهم وكاين اللي عنده قصور في الفهم. كنبقاو انا هادشي كامل بالنسبه لي انا صحي، هاد النقاش كامل هاد الامور كامله صحيه، الاهتمام بالصحه. لكن اللي كيبقى فيا اختي سكينه واللي غيبقى فيك حتى انت ويبقى فينا حنا كاملين، هما بعض الناس اللي كيستغلوا هاد الثغرات من اجل انهم يروجوا ويبيعوا الاكاذيب. للاسف. اذا هادشي شنو خلانا وحنا برنامج الصحه والسلامه وبرنامج رائد. فان شاء الله قبل ما نبداو، لان كتعرفوا قبل كل مباراه كاين التسخينات، فالحلقه ديال اليوم وديال غدا هي بدايه ديال ان شاء الله اسبوع كامل حول الامعاء بصفه عامه. نمشي لهاد النقطه باش ما تفوتنيش. المسائل شرتي لها اختي سكينه، حنا في فيزيولوجيا الجسم عندنا كاينه، ملي كتبرمج راسك على المرض، عندك نكون مريض، عندك هذا كيتسمى النوسيبو. عقلوا عليه، كاين البلاسيبو وكاين النوسيبو. البلاسيبو هو هذه كاينه في الوسط العلمي وفي العديد من المختبرات في العالم كيتسمى البلاسيبو. شنو هو البلاسيبو؟ جوج الناس غنعطيو هذا غنعطيوه كاينه ديال السكر فيها الميتفورمين، وهذا غنعطيوه غنقولوا له كاينه ديال السكر ما فيها والو، بجوجهم كيهبط لهم السكر. هذا كيتسمى البلاسيبو. دائما حنا في المنهاج العلمي كاين ما يسمى بلو تيست بلاسيبو. كاين هادشي حتى في العالم ديال الادويه. كذلك كاين العكس ديالو، كاين النوسيبو. شنو هو النوسيبو؟ نقدروا نشوفوا واحد الشخص يتلاقاه واحد مع العشرة يقول له بنتي لي ما هواش هو كما كنقولوا حنا بالدارجه صحيح ما مالو والو، نايض ناشط مع راسو غادي للعمل ديالو، يتلاقى شي واحد يقول له بنتي لي ما هواش، ما عجبتينيش. دابا هذا بغينا كيفاش ناثروا عليه. هذا قالها له. يجي واحد اخر عاوتاني بشي موقف، مثلا واحد صاحبه دابا بحال الا
غنديروا واحد لاسين، واحد غيتلاقاه في باب الدار غيقول له فلان ما عجبتينيش، بانتي لي ما هواش. تما غتزرع الفكره. يتلاقاه واحد اخر في الخدمه يقول له بانتي لي صفر، هو ما صفر ما والو، السيد كيشوف راسو في المرايه ما مالو والو. يتلاقاه واحد عاوتاني في الرياضه يقول له انت بانتي لي اليوم عيان. مع المغرب اختي سكينه طلع له السخانه فعلا. هذا شنو هو النوسيبو. شحال من امراض دابا اللي كتشخص في الدار، كتشخص وحنا جالسين، كتشخص كتلقى الدريري خالته هي اللي كتشخص له المرض، عمو هو اللي كيشخص له المرض، جالسين في القهوه شافوا شي واحد كيقول له هاد الدريري ضعيف، هو حيت ولده غليظ زايد في الوزن بين قوسين، هذا المصطلح ما كنبغيش انا نقوله، كيقول له ولدك ناقص، ولدك ضعيف، ولدك غليظ بناء على داكشي اللي عنده هو. مي حنا عندنا وسط في المجتمع ديالنا اللي هذه هي المهمه ديالو، المهمه ديالو التشخيص. ما نقدرش انا نشخص انا واحد الشخص انا هكا اعتباطيا، هاد الامور كلها تؤثر. وبالتالي هاد في خضم هاد سمحوا لي على المصطلح، هاد المياه العاكره العلميه، هناك من يصطاد وسط هاد المياه العاكره، وهاد الصناره اللي تصطاد وسط هاد المياه العاكره هي اللي ما خصهاش تبقى. باش ما واخا لا خذ هاد العسل لا غداويك من القولون العصبي، لا خذ هاد الماده هادي في الضعف الجنسي، لا خذ هاد الماده هادي، هادشي كامل هذا يطفو على السطح. علاش؟ ما خصوش يبقى عندنا داك الفراغ العلمي، ما خصوش يبقى عندنا، خصو يولي عندنا العلم اللي كيمشي مع الواقع وكيمشي مع المنهج العلمي وكيحترم كل القواعد ديال الانسان. حيت ملي كتجي شي واحد غير سمحوا لي كنعطي امثله، هذاك الشفار فوقاش غيسرقك انت الا كنتي في شي مكان في ذاك اللحظه اللي انت كتغفل فيها، يشدك تما، كيشدك تما، يقدر يدير لك الهاتف، يدير لك البسطام، يدير لك الفلوس، يدير لك هادي، يدير لك هكا. عاوتاني هادو شي عناصر وشي مالوغوزمون ولاو تعاونيات. انا هادشي اللي ضرني في خاطري، انا راه شوف انا دائما كون اللي في راسي على لساني، انا اللي ضرني في خاطري هو بعد التعاون. حنا عندنا رمز تعاونيه اسره. لما نجي نشوف انا خذ هذا العسل هذا وخذ هذا الباك هذا، ولا خديتي هذا تاخذ مع هذا، وهذا العسل هذا ديال هذه وكيدير لا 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 لا، ابا لو دغوا ما عندكش الحق تقول هذه كيدير وكيداوي من هذا ويداوي من هذا. لا، عندك امانه مع الله قبل ما تكون مع العبد، وخاصه في هذا الاتجاه، جوج ديال الاتجاهات، بومزوي قولون عصبي هذا الاتجاه. وما كنهضرش انا غير على هذا الجانب هذا، كنهضر حتى على بعض المكملات، حتى بعض المكملات غادا في هذا الاتجاه هذا غيطلبوا كل شيء موجود. الله يعطيكم الخير، نتهدنوا ونجلسوا ناقشوا صحتنا مزيانه، وهذا القولون العصبي غنعطيوه اسبوع كامل وما كافيش، حيت انتم عارفين لما كنهضروا حنا الوزن دوزنا فيه اسبوع، وغده الدرقيه كذلك، ما يمكنش نهضروا في حصه. فالحاله النفسيه ديال الانسان، انا باش ندوز برنامج زوين وناجح خص الحاله النفسيه ديالي تكون مزيانه. الاخت سكينه كذلك، اخت سعيده كذلك، الاخوان كاملين، باش ندوز انا وندير العمل ديالي كوم الفو، كل شيء على ذاك المزاج، كل شيء على ذاك الكانه بالدارجه كنسميوه حنا الحاله النفسيه ديالنا. العنوان ديال الحلقه ديال اليوم هو الحاله النفسيه وعلاقتها بالامعاء، والعكس عاوتاني الامعاء وعلاقتها بالحاله النفسيه. علاش كنقولوا هادوما بجوج؟ لان حنا كنسميوها بيلاتيرال. شنو معنات؟ الامعاء تؤثر على الدماغ والدماغ يؤثر على الامعاء. هذه سي اون غولاسيون بيلاتيرال، يعني في الاتجاهين بجوج. ف وانت كتكون وانا كنتكون والانسان كيتكون في الرحم ديال الام ديالو في المرحله اللي كتسمى المرحله الجنينيه، لو ستاد امبريونير. تكون الدماغ مع الامعاء وخاصه القولون في وقت واحد، وبقى ذاك الارتباط، اولا ارتباط فيزيولوجي وارتباط حقيقي. علاش؟ لان الامعاء كترتبط بالدماغ بواحد العصب كيتسمى لو نير فاغ. ها هو دابا العلم كيسميوه العصب التائه. ما كاينش حاجه تائهه في الجسم، نقدر نكونوا حنا اللي تائهين في الفهم، اما هو عارف اش كيدير، فما كيتسماش العصب التائه، سميتو لو نير فاغ.
في المرحله الجنينيه دائما عقلوا عليها مزيان، وسترون انه وبعض الامور غنهضروا عليها سواء اليوم سواء غدا سواء الاسبوع الجاي الا كنا من اهل الدنيا، وغتقولوا فعلا هذا الشيء كنعاني منه انايا. فهاد الامعاء هذا والقولون بالخصوص، تنقولوا قولون عصبي، والقولون اصلا عصبي. اخت سكينه عندها قولون عصبي، علاش؟ لان عندها اعصاب في القولون. انا عندي قولون عصبي، علاش؟ لان عندي اعصاب في القولون. نعم القولون ديالنا راه فيه عصب، علاش؟ مصطلح قولون جاي من لو كولون، الامعاء الغليظه. لكن ثقوا بيا باللي سعاده الانسان كتنبع من الامعاء ديالك، حبينا ولا كرهنا. فكاين جوج حوايج، اما انك تخلي، وهذا الشيء كامل نهضروا عليه بالتفصيل، اما انك تخلي في الامعاء ديالك بكتيريات اللي غتسمح للجسم ديالك يفرز هرمون السعاده، هذا اللي كيأثر لك على المزاج، واما غتخلي بكتيريات اللي غيمنعوا لك هذا الهرمون هذا وغيعطيوك حاجه اخرى. اذا سعادتك انت كانسان ضامنها لك البكتيريات اللي انت خدامه معك. يعني بحال ليلفاج، بحال دابا حنا ملي كناكلوا اختي سكينه راه حنا كنربيو. شنو كنربيو؟ يا كتربي بكتيريات نافعه وغتخدم معاك، يا كتربي بكتيريات ضاره وغتخدم ضدك. انت وشنو بغيتي؟ كتاكل حلوى وحلويات وعصائر وهذه، منين غتجي هاد البكتيريا النافعه؟ ما عندها منين تجي. فالخمائر والبكتيريات عقلوا عليها مزيان، وانا غنعطيكم مثال. تغير كيمياء الدماغ بشكل مباشر، تغير بشكل مباشر. وانا غنهضر لكم على مثلا غير القبض. ملي كيكون عندك القبض، كيكون عندك القبض ولا لا دياغي، اما الاسهال اما القبض. القبض هو الجذر ديال كل الامراض. فكيكون المزاج ديالك ما هواش، حنا المغاربه كنقولوا الكانه ما هياش، لا الطبع انسان عصبي، هذا كامل جاي من القبض. والقبض يغير المزاج سلبيا بشكل مباشر. فالخمائر والبكتيريات ولي باغازيت، حنا المغاربه سبحان الله الدارجه عندنا كيقول لك التبرزيط. بزاف الناس ما عارفينش منين جايين، كيقول لك هذا التبرزيط صداع، التبرزيط زايد من باغازيت. والباغازيت شنو هي؟ شي حاجه اللي كتعيش على الاستغلال، بحال الفيروسات راه لحد الان واش كائن حي ولا ماشي حي؟ حيت الفيروس شنو هو؟ الفيروس معلومه ADN ولا ARN. كيدخل داك السيلول اوت، داك الخليه المحتضنه، الى لقى المناعه ديالك هابطه كيدخل للخليه. ملي كيدخل الخليه كيدخل الADN وكيبدا يطبع، كيدخل راسو في وسط الخليه وفي وسط الADN ديالو، وكيبدا يطبع. فعود ما تطبع الخليه باش دير الانقسام الخلوي، لا كيطبع الفيروس راسو وكيتكاثر. هذه كتسمى الخليه الحاضنه، ولكن هادشي ما يوقعش الا كانت المناعه طالعه. فالخمائر والبكتيريات هي اللي تساهم في المزاج ديال الانسان على مستوى الامعاء. نعطيكم مثال بسيط. كتشوفوا النساء الحوامل، الله يكمل على كل شيء بالخير ان شاء الله، يفكوا حيلهم على خير. كتشوفوا النساء الحوامل دائما كيمشيو يديروا واحد التحليلات ديال واش عندك مضادات الاجسام ديال توكسوبلازموز او لا توكسوبلازما غوندي. اي انثى في الحمل ديالها جينيكولوج كيعطيها التوكسوبلازما. التوكسوبلازما واش عندك؟ شنو هي هذه باغازيت كتعيش في الجسم ديال القط. يعني هذه المرأة هذه خلال الطفولة ديالها واش احتكت بهذه القطط، واش الجسم ديالها طور مناعة ضد هذا التوكسوبلازما غوندي. إلا كانت عندها مناعة مزيان، ما كانش عندها مناعة كتكون احتياطات في الأكل، في النظافة ديال التغذية. هذه ما كنشكوش فيها حنا عند المغربي والمغربية في النظافة. هذا التوكسوبلازما غوندي كتعيش في جسم القط. بعض المرات كتلقى راسها في الجسم ديال الفار. وسمعوا مزيان هاد باش تعرفوا شنو كيديروا الخمائر والبكتيريات ولي باغازيت. كتلقى راس هاد التوكسوبلازما هادي شنو هي؟ بارازيت. توكسوبلازما غوندي كتلقى راسها في جسم الفار.
شنو كدير؟ خاصها شي طريقه اللي ترجع بها الجسم للقط. سبحان الله العظيم. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. كتمشي كتبدل كيمياء الدماغ ديال الفار، وكتمشي بالخصوص للنقطة فين اللي كتخلي الفار يخاف من القط. ديزاكتيفي هذاك لو ميساج، كي ديزاكتيفي هذاك لو ميساج، هذاك الفار كيولي ما كيخافش من القط. هذاك القط كياكل الفار. رجعات اكسوبلازما كون ديال الجسم القط بشكل بسيط جدا. علاش كنقول لكم انا التغذيه ديالنا؟ لانك انت ملي كتقول لي عندي قولون عصبي، عندي انا ديبرسيون، عندي اكتئاب، عصبيه، هادشي كامل عنده علاقه بالخمائر والبكتيريات. باش تعرفوا شكون اللي داير لكم هذا المشكل هذايا. غادي نهضروا على بزاف ديال الامور وغنهضروا على هاد القولون. شوف القولون لاحظوا غاديين اون باراليل، وانا قلتها في الحلقات الاولى ديال برنامج الصحه والسلامه. الا رجعتوا غتلقاو ديما قلت لكم انا القولون غيمشي اون باراليل مع الجرثومه الحلزونيه، وداكشي اللي واقع دابا. علاش؟ لان غادي نهضروا على سور ديفلوبمون بكتيريان، غنهضروا على النفاديه المعويه، غنهضروا على واحد الطبقه اللي كاينه في الامعاء وفي القولون اللي كيتسمى طبقه الميكوس. هادشي كامل خمائر وبكتيريات. فلاحظوا ان الانسان اليوم ولات عنده، وخاصه الجانب النفسي، الانسان ملي كيكون معصب، بزاف ديال الشباب كيكونوا معصبين كيمشي ياكل الحلاوه، كيمشي مباشره يقلب على شي حاجه حلوه. ملي كتمشي تقلب على شي حاجه حلوه باش انا غنحاول نبنيو الحلقات اللي حنا هنا. الحلقات كنديروا لها اساس، الحلقات على اساس نعرفوا الجذر ديال المشكل منين كاين باش نحيدوه. فيما يخص القولون مستحيل يكون عندك مشاكل الا ما سبقاتوش بزاف ديال الامور. فالامعاء ديالنا كتاثر على النفسيه ديالنا وعلى المزاج ديالنا. لماذا؟ لان حتى في الامعاء كاين خلايا، وفي القولون كاين خلايا عصبيه. داكشي علاش في اللغه العربيه غنقولوا قولون عصبي. اما المشكل سميتو مرض القولون العصبي. اما الحاله العاديه هو القولون راه ديجا عصبي. شنو كيوقع؟ اللي كيوقع هما ان الاعصاب هما عباره عن نهايات عصبيه. نهايات عصبيه كاينه على مستوى القولون اللي هي محميه بطبقات. وهاد النهاية شوف، الا ولا يحرقك المصران، عرف راسك باللي فوزات انا ماشي كنخوف الناس، مي راك في لو ستاد افونسي. علاش؟ لان من رحمه الله ان النهايات العصبيه اللي كاينه على مستوى الامعاء ما كتكونش حساسه بزاف الا وصل المشكل وتفاقم. ماشي بحال اللي كاينه في السنان، ماشي بحال اللي كاينه في الودن، ماشي بحال اللي كاينه في الانف. لا، هادو النهايات العصبيه ما كتكونش كتستجب دغيا للالم. بالحق الا بدا الالم عرف راسك باللي شنو وقع. ان واحد الطبقه سميتها الطبقه المخاطيه، لا كوش ديال الميكوس، وكاين واحد الخلايا متخصصه سميتهم لي سيلول اميكوس، ما بقاتش هذيك الطبقه. فوق منها كاينه بكتيريات، كاينه واحد العالم ديال البكتيريات كيتحاور كما حنا دابا كنتكلموا، هما كيتكلموا عندهم واحد اللغه ديالهم. حنا كنهضروا بالدارجه ولا بالانجليزيه ولا باي لغه، هما كيهضروا بلو كوغوم، اللغه ديالو سميتهم لو كوغوم. اللي الان دابا كتلقى انسان نمط عايش على حلويات، عايش على مصنعات، عايش على خبز ابيض. هادشي كامل هذا مي انا كنقول دائما ما يمكنش نتايا تزرع العدس وفي شهر 5 تحصد الحمص. انت عطيتي هذا النمط تحمل المسؤوليه ديالك، غيوليو عندك بكتيريات اللي غاديين مع هذا النمط. شنو غيديروا؟ غير الخبز الابيض مثلا، فرق غير غير في النخاله. شوفوا غير في النخاله، شوفوا البركه ديال النخاله، واحد البركه كبيره. شتي غير النخاله بوحدها كدير فرق. الخبز خديتيها بلا نخاله، خديتيها بلا نخاله، خديتي الطحين اللي هو كنقولوا له حنا فورس، ما فيش النخاله. حيدوا النخاله باش تقدر تصاوب هذه وتصاوب هذه. وي ممكن تصاوب كل شيء وبالنخاله باش تولي هذيك لاباط، تولي طوعنا في يدنا نصاوبوا بها اللي بغينا. هذا السبب علاش تحيدت النخاله. فهاد الطحين هذا
كيتعجن. سي فغي انت ملي كطيبو في الفران ويوجد وتاخدو كيدخل راه كيترطب باللعاب، كيترطب بالعصارات ديال المعده، كيترطب بالعصارات ديال البنكرياس، كيولي رطب. مي كاين اللي رطبو مع النخاله كيبقى غادي كيوصل للقولون. كيوصل للقولون كيلصق على الخلايا ديال القولون. علاش؟ لان فيه واحد الماده، وخاصه اللي ما كنتيش دايرو بالخميره بلديه، خاصه فيه واحد الماده الطحين، فيه واحد الماده سميتها الجلوتين، جايه من لاغلو هي اللصقه. وباش تعرفوا هذا الشيء هذا خذوها شويه طحين، عجنوه وطلقوا عليه الماء ديال الروبيني، خليوه يطلق، كيهبط هذاك لاميدون، النشا كتبقى لك في يدك بحال شوينغوم، بحال داك لا غومباز ديال شوينغوم، بحال هكاك. هذيك كتلصق لك في القولون. مي كتلصق في القولون كدير لك قبض. مي كدير لك قبض كتبغيش تخرج. شنو الجسم خصو يدير؟ خصو يدير بلون بي. اش كيدير؟ كيطلب المساعده ديال بعض الخمائر، منهم الكونديدا البيكون. كونديدا البيكون كتجي كتقول نعم حنا نجيو نقطعوا هذا الجلوتين، ما كاينش مشكل، ولكن ها الشروط. ها دفتر التحملات، ها الكيتشارج. شنو هو هذا الشرط؟ انني تخليني انني نتكاثر ونحيد لك البكتيريات النافعه، لا يعني البيفيدوس واللاكتوباسيلوس هذه ما كيبقاوش. دونك مي كيوقع هذا الشيء هذا كيجيك قبض. مي كيجيك قبض كيجيو هاد الخمائر كتكاثر، كتلقى الراحه ديالها. علاش؟ لان ما كاينش النخاله، وكاين غير العجينه، وكاين غير لي باط، وكاين غير لي بيسكوي، وكاين غير الحلويات، وكاين غير داكشي محمر. هادشي كامل كتنمو. هي مي كتنمو شنو كدير؟ اول ما كدير كتمشي للطبقه الميكوس، ها القولون العصبي، كتمشي للطبقه ديال الطبقه الواقيه اللي كاينه فوق القولون، كيتسموا لي سيلول اميكوس. كتحيدهم. علاش؟ الهدف ديالها انها توصل تخلي القولون يعاود يمتص. شنو يمتص؟ كتولي تفرز هي الايثانول. الايثانول هو اللي كاين في الخمور، شرف الله قدركم. وكتولي تفرز لاسيتالديد. هاد المواد هادو اش كيديروا؟ كيطلعوا لك للدماغ، كيعطيوك ديبرسيون. شوفوا الناس ديال القولون العصبي عندهم ديبرسيون، واخا يعني الحده ديالها هذه، ولكن كتبقى غاده وطالعه. هذه الاولى. ثاني حاجه، هاد الخمائر هذه كترجح الكفه ديال البكتيريات الضاره ماشي النافعه. البكتيريات الضاره كتعيش، كتطلق دي ميتابوليت ديالها، مي كتموت كتخلي مواد سميتهم ال بي اس، لي ليبوبوليساكاريد. ها القولون العصبي. هاد لي ليبوبوليساكاريد يطلعوا للدماغ، يديروا لنا التهاب على مستوى لا باغيير هيماتوانسيفاليك، وكيعطيونا اكتئابات. اكثر من هكا، اكثر ما كدير هاد الخمائر، راه هاد الفيلم هذا بحال الا كتشوفوه بعينكم، اكثر ما كدير هاد الخمائر هذه كتسمى لا ديسبيوز، حيت كاينه لا سيمبيوز. لا سيمبيوز عيش معايا ونعيش معاك، استافد مني ونستافد منك البكتيريات، هذا كتسمى اون سيمبيوز. هذه لا ديسبيوز. كيوليو هاد البكتيريات اش كيديروا؟ اول حاجه كيديروها اختي سكينه، كيمشيو كيستهلكوا لك التريبتوفان. ذكيين بزاف هما، بحال جرثومه الحلزونيه ذكيه جدا. هاد الخمائر اش كيديروا لك؟ كيستهلكوا لك التريبتوفان، هذا حمض اميني كتجيبو من الماكله ديالك، وكيستهلكوا لك البي 3 والبي 6. هادو شنو هما ملي كيتصنع السيروتونين. وهاد السيروتونين كتصنع 90% على مستوى الامعاء. مي كتجي هاد الخمائر هادي ما كتخليهاش تتكون، واللي كيوقع ان السيروتونين ما كتبقاش تصاوب. وإلا ما عندك السيروتونين في الجسم عندك الاكتئاب يعني في اعلى الحدود ديالو. اكثر من هكا، انها خديتي الحديد ما كيتمتصش، خديتي المعادن ما كيتمتصش، كتولي عندك الطاقه ناقصه، كيولي عندك المزاج ما هواش، كتولي عندك عصبيه، الذاكره ما خداماش مزيان، لا النفسيه ما هي. هادشي كامل هذا جاي من هاد الخمائر. هي اعصاب قولون متشنجه غير فارزه الهرمون السعاده اللي هو السيروتونين. لان شنو هما لي زونتي ديبريسور؟ لي زونتي ديبريسور الاخوه راه كيعرفوا سو سون دي موليكول اللي كيديروا لنا الغوكابتور ديال السيروتونين. السيروتونين ما كايناش. دونك انت عندك هاد الخمائر كتعطينا، ومن ثم كتبدا الشقيقه، نقص فيتامين ب،
لان يعني الفيتامينات باء، مجموعه باء ملي كينقصوا كتعطينا الشقيقه، كتعطينا عياء، تعطينا قله طاقه، بكتيريات الضاره كترتفع، الخمائر كذلك، التخمرات، القولون كيولي يتنفخ، كتولي عندنا كونستيباسيون. هادشي كامل هذا جاي من هذا المشكل ديال الكانديدوز وهذا المشكل هذا، وكتولي عندنا كارونس، واحد النقص في السيروتونين على مستوى الاعصاب ديال الامعاء. هذا كامل وكيولي شكون اللي كيتضرر؟ سكون نابيل حنا لاكس انتستان سيرفو، هذاك المحور واللي هو بيلاتيرال، كيولي الامعاء ديالنا كتاثر لنا على الجهاز العصبي ديالنا. هادشي جاي الدقيق الابيض، المعجنات، الحلويات، المحلي، العصائر المصنعه، هاد المعلبات، البكتيريا النافعه ما كايناش، في حين ان اللي كيخلي الكفه ديال البكتيريات النافعه يعني تترجح هي اننا نديروا ماشي واحد النقطه. الخميره البلديه راه ملي كنعجنوا الخبز راه ما بقاوش خمائر، ما بقاوش بكتيريات، الله يجازيهم بخير، نفعونا عاد داك الجلوتين قطعناه. مي انت اصلا ملي كدير خميره البلديه ما كتبقاش تاخذ السكرومايسيس سيرفيسي، هذا ربح. كتولي قلت انا النخاله، الخضار، الفواكه، الالياف الغذائيه، الالياف اللي كاينه دابا، الباربه غذاء كيرفع البكتيريات النافعه، البطاطا الحلوه، اللفت، الفجل، البسباس، الورقيه، السمن، الشعير، هادشي كامل هذا كيرفع الكفه ديال البكتيريا النافعه. هاد الخمائر هادي ملي كتعطيك قولون وبعد مرة ما كيحش به الانسان، هاد الخمائر هادي كتطمع، ما كيبقاش عاجبها غير القولون، كدوز من واحد الصمام اللي بين الامعاء الدقيقه والغليظه كيتسمى الفالف اليوسيكال، وكتطلع الجزء الثالث ديال الامعاء الدقيقه كيتسمى ليليون، وكتطلع الجزء الثاني كيتسمى الجيوجينوم، وكتطلع الجزء الاخر سميتو الديودينوم. ديك الساعه كتعطي اشاره للجرثومه الحلزونيه انها حتى هي تطلع في المعده وكتولي عندك جرثومه حلزونيه. هذه هي القصه ديال الجرثومه الحلزونيه والقولون العصبي. هادشي كامل غنفصلوه حاجه بحاجه واخا باش ملي نعطيو الموضوع يكون موضوع عملي. هذاك الشيء علاش غتلقاو القولون والجرثومه الحلزونيه غاديين مع بعضياتهم. النفسيه ما هياش جانب النفسي، ماني بزاف الناس دابا كيقول لك انا مع السبعه بوحدي وليداتي كندور فيهم وكندم. شحال من واحد كيقول لك انا كندور في وليداتي من بعد كيتنادم معايا الحال. هاد الامور كامله عندها علاقه بالخمائر اللي كاينه واللي كتبدل لك كيمياء الدماغ. دونك نتمنى يكون هاد الحلقه ابيريتيف، يعني بحال مقبله، على اساس اننا ندوزو لو بلا برينسيبال ان شاء الله في الاسبوع المقبل فيما يخص القولون، ونهضروا على كل حاجه بوحدها باش مين نجمعوا هذوك الاجزاء يعطيونا فكره، تكون فكره واضحه بعيدا عن المغالطات، باش كومسا هكايا ان شاء الله باذن الله نكونوا يعني على الاقل فاهمين الجسم ديالنا. لان ملي كنفهم انا الجسم ديالي نقدر نعرف نتعامل معاه ونتعامل معاه بقناعه. مرحبا استاذي ومشكور جزيل الشكر على اختك، بارك الله فيك. وحنا مازالين معك، فاصل قصير وراجعين ناخذ مكالماتكم مستمعينا، خليكم معنا.